الناس هو يبدا يستف فينا. حنا تنطالبوا بهذا هشام المداح يجي دابا. انا راه نهضر، انا راه نقول لك كلمة وحده، انا راه غيتا اختي العزيزة. انا شو حيت انا تواصلت معاه، اسمع، انا تواصلت معاه في ال privé، تخيلوا فاش كنطلع معاكم كان خايف. قلت لي الا كنتي خايف على دوك التليفونات ديالك اللي عندهم les vidéos، صيفط لي ال contenu اللي يمشي يتعرض لك شي واحد. انا راه ما كنت غنخرج هادشي كاع في ال social media، غيوصل نيشان للبوليس. قال لي في الاول، قال لي عندي كل شيء، في الاخر هو يقول لي ما عندي حتى شي حاجه. قلت لي صافي، بغيت نوقف معاه في الشكايات باش ما يعطلوهمش ليه، وهذا صيفط لي الشكاية غير نص ديال التصويره. بغيت نخلص ليه اخوتي محامي، كان كيطلع كيقول لك ما عندوش محامي، بغيت نخلص ليه محامي من جيبي، ويطلع دابا يقول لكم طاطا هاله. طاطا هلا. ونزيد واحد القضيه، بلاتي سيدي. شوما شوما. عطونا. تفضل تفضل. هادي وغادي نسكت بلاتي. وانا كنت معاك هشام، انا هشام كانت معاك حاجة وحده، l'appel اللي كانت معاك سيدي هشام هي كالتالي: هشام ما عندكش مناش تخاف. بارطاجيو ولا الدراري، بارطاجيو لي هشام مداح، قول لي اجي باغي نهضر معاه بالرجوله. قال لهم في واحد la partie اخرى، قال لهم قيدوني وخلاوني، اش بغيت انا نديرو لك؟ ما تزربوش ما تزربوش. بلاتي غير باش خلي تيجي نشوفوا. علاش اخوتي انا ما تخليونيش نكمل كاع la parole ديالي يا اخوتي؟ بلاتي اخوك الجوك، خليه عافاك يهضر وانا نعطيك اخو الكلمه. تفضل اخو باطل. خلوني نكمل الكلمة ديالي. تفضل حبيبي تفضل. انا بالنسبة لي كهشام المداح تنقولها لك امام الملأ، الا سترتينا الله يفضحك اخويا الا كانت شي حاجة. هذه وحده. جوج، l'appel اللي كانت عندي معاك هي خويا هشام ما عندكش مناش تخاف، المخزن في كتافك وما ديرش، ما تخافش. حاجة وحده، انت غادي لتما الله يرحم باك ما تطيح الباطل على حتى شي حاجه، نقول داكشي اللي شفتيه بعينيك، واتحداك واش كاين شي حاجة فوق من هاد الشيء. دابا عفاكم ممكن تبارطاجيو هشام المداح، انا بغيت ندوي معاه. سمعته الصباح قال لهم لوحوا لي طوموبيله ونعاود لكم ال dossier ديال بادر وديال هاله وديال شكون عاوتاني، بادر وهاله والطالوني. اجي انا غنلوح لك طوموبيله وباغي نقول لك واحد جوج كلمات هنايا، ما تقول لي ما تقول لك، غنلوح لك انا طوموبيله ونقول لك جوج كلمات وسير بحالاتك. عيطوا لي. تفضل حبيبي. وهاد سميتو انا امين مالمو بغيتو هو يسمع هذا وبغيتو هو يجاوب الا كان ممكن. اسمع. مرحبا. الدراري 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 الدراري، تفضل جوك، تفضل جوك، تفضل تفضل. شوف فيها 3 ثواني ولا 4 ما كامل. مرحبا اخويا. امين مالمو هو اللي بغيتو يجاوب، الله يرحم لكم الوالد. تفضل اخويا تفضل. ما سلمت راسي من اختي بنت، كنت خدام مع داعش. اسمع مالمو. ياك شفتوا ال live تاع الاخر البارح تاع خويا بدر البكناسي، طلع واحد خينا راكم شفتوه كيستفزني، والله ما مشيتش بدلتي شهادتك، كنتوا حاضرين بدون ذكر الاسماء، تقلبت سبحان الله. علاش؟ امين مالمو قلت لي انا سير بدل شهادتك البارح في ال live. لا. وانت اخويا وانت اخويا انا والله ما غندوي. لا انا فاش هضرت اسمعني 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 اسمعني. خلينا نكمل. ودابا انا سمعت الفيديو، سمعتك انت وفهمتك فين كتهضر، انا غنجاوبك غنجيك نيشان. انا فاش هضرت، فاش طلعتو هو كان كيهضر في الموضوع وانت طالع كتهضر معاه، هو ما باغيش يهضر وانت كتستفز فيه، قلت لك راه كتستفزو. انا قلت لك بحال هكا direct. ما كانش امين. فاش كانوا كنتي انت وهو كنتو منوضينها صاحبي في لا لا لا. ممكن لا شوف ممكن. انا طلعت كنضحك مع الملالي. ممكن تعطوني تدخل في هذا الموضوع هذا؟ طاطا هاله، طاطا هاله، الجوكر، بالنسبة للناس اللي كانوا في ال live وسمعوا ال live كامل اكدوا لي انه غير كان كيضحك، راه قالها حيت خضاو غير هاد la partie. طاطا هاله قال باللي هادوك خوتي. ما يضحكش بينا، شوف. ولكن هنا في هاد اللقطة هادي غادي نقولها لك هشام، هما كيهزوا بحال هاد اللقطات. ياخذ طوموبيلات. هاد اللقطة هادي اللي درتي ما كدارش، لحقاش هاد اللقطة هادي الا جينا نسمعوها كلشي غادي الناس اللي عندهم مصداقيه. لا الناس غادي تنوى، الناس غتقول شي حاجة oui شكرنا الدراري، ولكن هما هزوا له غير هاد la partie. Alors c'est pour ça دابا تنقول لكم il faut faire attention شنو كيتقال، لحقاش هي تهزات غير هاد اللقطه. بادر. بادر ماشي question ديال كي اشكرنا. تيقول لهم تصيفطوا لي طوموبيل. باش نقول لكم يعني كيستغل حنا الاسماء ديالنا باش هو ياخذ les cadeaux. سمح لي برافو. بلاش عطاوني واحد التدخل. اسمع هشام مداح، فيما تكون محتاج الدعم جي عندنا حنا خوتك، انا ندعمك ما كاينش مشكل. دابا طلع نعطيك طوموبيل وسير هانيه، وقت ما تكون محتاج الدعم جي مرحبا بك. غير هذا الفعل باش تبقى تموديفي سميه ديال الدراري وحنا في حرب، راه كاين بنادم كيسحب هذيك الهضرة بصح، كيبازي على une idée و une action في دماغه وغيبدا يقول تعطيها لها. اسمع هذا قال لا، وهشام مداح هذا خارج من الفرقة الوطنية، يعني متابعه ما غيكذبش، الضحك راه حدو الكاع. حيت هذا موضوع حساس. اذا اي واحد غادي يسمع دابا غير هاد la partie غيمشي بالو غلط. سمعوا دابا انتم حضرتوا ال live، il faut faire attention اخوتي. سمعوا، ها هشام حاول تعرف باش تضحك. اسمع سمعوا. صيفطونا شي طوموبيل الله يرحم والديكم. لا انا اقسم لك بالله تجيني هاد الطوموبيل بتوصل ثلاثة د الرسائل. عندك صوفيا طالوني، عندك هاله، وعندك داك الاخ اللي في سميتو بدر المكناسي، عندك بدر المكناسي، وعندك داك سميتو ديك اللحية سميتو الشعبي، ها جوج، وعندك صوفيا طالوني، وعندك تاتا هاله، هاد اربعة. عاودني هاد جوج أربعة. مرات. واللي ليها ليها. بدر. هاد الضحك ما تيتضحكش. واخا بدر، الله يخلي لك المهمة ديالك، لان راه هذه راه مسالة خطيرة هذه. الله يخلي لك مهمتك، بغيناك باش تجاوبنا انت اخويا بدر وطاطا هاله والجوكر والاخوان كاملين. غنعاود نسمع ثانيا. ياك شفتو ال live تاع الاخر البارح تاع خويا بدر المكناسي؟ طلع واحد خينا راكم شفتوه كيستفزني. والله ما مشيتش بدلتي شهادتك، ياك كنتو حاضرين بدون ذكر الاسماء. خويا الجوكر، واش انا قلت لك الهضرة البارح؟ لا، ما قدرتيش معاه على الشهادة كاع. اه لا. وانت هو دابا وكون ولكن نتوما كتقولوا الحق وما بغاوش الظلم، وهو داير لايفات عليا كيقول لهم راه كيمشي كيقول لهم لا خصكم. طلعت عندك بدر بانني كنقول ليه سير بدل الشهادة ديالك. خويا اللايفات كيتريكورداو، الا كان خويا الا كان بنادم كيقول الحق وكيقول هذا، جاوبونا على هذه القضية خويا بدر. لا لا، هاد الهضرة ما تقالتش، ما قلتيش بدل الشهاده. هذه هضره اللي خاوية ما كاينش منها. الله يرحمه. حيت دابا هذا راه هذا هو علاش قلت لكم اخويا جوكر بالدقيقه، راه اي كلمة واخا غير بالضحك ولا تتريكوردا، واي واحد انا تنعلمكم، لحقاش واحد البنت جات عندي اللي هضرات على الجوك وقالت لي ولقات راسها مريكورديا وقالت لي بدر خويا حشومه حطيتيني في اليوتيوب. اختي راه ال live هنايا ولا خوتي، اي واحد يطلع يتحمل مسؤولية كلامه، لحقاش ال live ولا كيتريكوردا ديما وكيتلاح في يوتيوب. وانا في la chaîne ديالي ما ملاو حتى record، ما متلاو حتى حاجة من هادشي. فاللي كيتلاح راه ماشي يوتيوب ديالي، راه الناس ترزق الله، الله يسهل عليهم. سير اخويا. نقدر نقول لها واحد الكلمة وواحد غادي نمشي. نعم. فاش خرج هو من عند الفرقة الوطنية طلع مع سميرة في شوف تيفي وقال لها انا صافي غنحيد كاع السوشيال ميديا، غنحيد كل شيء وغنخرج الكروسه وغنخدم على دراعي. هذه هي الهضرة اللي سمعنا منه. 48 ساعة من بعد رجع في التيك توك، رجع في هذا. راه ماشي بالسعايه يا خويا باش انت غدير salaire، راه حشومه. راه سيادك خدامين غير كساله في الحمام، سيادك كيبيعوا غير النعناع. ياك انت كتعرف طيب وكتعرف دير المسمن، ايوا دير لك واحد بيع المسمن في الزنقه، بيع البغرير، دير شي حاجة بدراعك، ماشي تبقى كل ساعة صيفطوا لي حوته تران حوت. شحال قد الناس يعاونوك؟ شحال قد الناس يتعاطفوا معاك؟ شنو انت باش الناس يتعاطفوا معاك كل مرة غتولي جابد واحد؟ شنو غدير؟ تشطح لينا؟ صافي الانسان راك درتي واحد المصيبه، درتي شي حاجة قد راسك، الناس راه تعاطفوا معاك، الناس كلهم تضامنوا معاك، ما كاينش شي واحد اللي طلع عاير هشام المداح. ولكن الانسان عاوتاني يكون راجل. السوشيال ميديا بغيتي تكون عندك بلاصتك فيها، دير لايفات، ضحك مع الناس، لعب ماتشات، ولكن ديك الساعة حوته تران حوته تران طوموبيل، صافي à un moment donné راه بزاف. عطاها. انا غادي نتفاعل مع النقطة ديالك، ولكن قبل نجاوب خوك الجوك باش ما يقولش كنمشي نسيتو. اولا حنا هذاك السيد ماشي غير انت اللي استعمل معاك هذه الورقة هذه، انت كما سمعتي استعملها مع بدر ومع الشعبي ومع طاطا هاله. يعني هذا السيد هذا شاف راسو طاح، كان ضحية في واحد المشكل، بغى يستغل هذيك الاضواء maximum possible باش يبقى يبروفيتي من الدعم. خويا هشام المداح، نقول لك واحد الحاجه، تيك توك تقدر تكون شوهه ولا شي دير لك مثلا buzz ولا كذا، ولكن buzz ها طايح، ما غاتبقاش ديما انت عايش على ديك الشوهه. خاصك تلقى concept وتلقى راسك تطلع كما قالت لك الاخت هاله، طلع جوالات، هضر مع الناس. كذا. راه ماشي بالضرورة تهضر لينا على شي جريمة وغادي يدعموك. راه اللي كيبغيك راه غادي يدعمك بلا هادي، بلا ما تعاود لينا لا عطاتها لا ود الشينويه، لا ما تقول لنا عندي. علاش؟ حيت اللي عندك تحط عند الفرقة الوطنية، كل من هو مورا غيولي ضدك. دابا هذا يعني انت تسترش على معلومات ما درتيش بهم الفرقة الوطنية وكتسنى تاخذ عليهم طوموبيله باش تحطهم، فهمني؟ وما تعطيني والو، راه اي حاجة تقدر تستعمل ضدك. لهذا فوت عليك الدراري، خوك الجوك عاطيك اتساع، طاطا عاطيك اتساع، بدر عاطيك اتساع، الشعبي عاطيك اتساع، الدراري كاملين عاطينك اتساع. علاش ملهيين في هذا ال problème؟ حيت باقي فيه ما يفيد. حنا راه شوف بنادم اش دار لينا. حنا اليوم راه كانت الجلسة، وشو هذه يومين بنادم كيفاش كيلهي فينا وكذا، وحنا راه حسابنا في راسنا، وداكشي اللي كيقدونا عليه راه حسابنا في راسنا، وما كنهضروش. غيجيو شي حقائق وتشوفهم بعينيكم، اخبار في راسكم. لهذا هشام المداح باش ماشي يديروا الطبه ويتقدموا في الفرامليه، حيد من الطريق هذه. تبغي الدعم جي عندنا مرحبا، تقليد الله في عنقك. الا ما طلعتش لنا قلت خوتي تعاملوا معايا كذا، اقسم بالله داكشي اللي غتشدو تمايا وتشد هنا في ال triple كذا غير بالرجوله. اما بالتشلهيب راه غنبانيو لك ال compte. طلعه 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 طلعه، مرحبا طلع طلعه. بالنسبة لي انا على هشام مداح، ال message اللي غادي نوصل لك اخويا هشام، هشام انا فاهمك، انت كتضحك باغي ترزق الله، باغي تدبر على راسك، ولكن هاد الطريقة اللي درتي ماشي طريقه، ماشي طريقه. انا نقولها لك هاد الطريقة هادي، حقاش اي واحد انت كنتي، كل الناس اكدوا لي انك كنتي كتضحك، اكدوا لي الناس، والناس اللي كانوا في ال live كلهم اكدوا انك شكرتينا وضحكتي وقلتي، ولكن الناس خداو غير هاد la partie يا هشام. Non، الدعم ما كيجيش بهاد الطريقة هشام. صيفطونا شي طوموبيل الله يرحم والديكم. لا انا اقسم لك بالله تجيني هاد الطوموبيل بتوصل ثلاثة د الرسائل، عندك صوفيا طالوني، عندك هاله، وعندك داك الاخ اللي في سميتو بدر المكناسي، عندك بدر المكناسي، وعندك داك سميتو داك ديك اللي حيوت سميتو الشعبي، ها جوج، وعندك صوفيا طالوني، وعندك تاتا هاله، هاد اربعة، هاد اربعة، واللي ليها ليها. اذا انت مستر على شي حاجة سيدي هشام، والفرقة الوطنية ما عطيتيهمش كلشي. انا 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 خوك جوك خويا، انا في حالاتي انا واحد الكلمة، خوك جوك واحد الكلمة ونهبط انا نهبط غير بدر. هادشي اللي قال السي يقول خونا انتم راكم عارفين هذيك هبل تربح ديالو من زمان. هذا راه كان تيجي في البريفيات، راه شراو له الناس سي 90 جوج مرات تخلص في الموتور، ياك صيفطوا له الناس الفلوس ومشى عند مول المكازا طلعوه لكم، خدام عنده فلوس قالوا ما عندي ما ندير بالموتور. هذا معروف من بكري، ولكن هذيك هبل تربح ديالو خصكم تحبسوها له. بادرينو بادرينو شكرا. نكملوا نزل. لا حبيبي نقول لك هذا، نزيدك فكرتيني في هذه عجبتيني. ونزيدك واحد الكانار ديال المنار، حنا ما كنبغيوش نبقاو نحكروا باش عرفنا، ما كنبغيوش ندبروا بنادم. هذيك مني قال لهم بعت الاتات في شوف تيفي، ومن خرج عرفتي شحال من واحد صيفط لي باش ما حنا حاضرين في ذاك المجمع، كنا فيه الجوكر، حنا في ذاك ال groupe، راه بلا داعي لذكر نجبدوا له الخبايا. برافو، راه داكشي اللي بغيت نقول لك، حنا ماشي كنغمضوا عينينا راه ناعسين. الله يحفظك بدر. هذاك ال audio قبيلة ديال ذاك اللعيبات ديال المغنية بجوج المليون، هذوك ديال البحرين، كاينه واحد الجمعية واقفة على ذاك ال dossier، هذوك ديال البحرين. ثالث حاجة، تحياتي للمحاميين ديال المغرب، تحياتي المحامي اخوتي ميسي شنو قال لهم؟ قال لهم الا جات اختو تتقول لنا على خو، دابا مشيت لكم الموضوع اخر، انا خليكم مع هشام، انا غنقول الموضوع ديالي وننزل. قال لهم انا تنقول المحاميين الاخرين، قال لهم اسيدي جا معنا بيدله وحده في العالم كامل، الا كانوا تيهضر على ديال انا عارف team leader بلاتي عارف. قال لهم غادي نجيبوا دوك الناس وغادي يترافعوا عليهم، يعني هادشي ما فيهش لعب معايا لعب معاك. تحياتي لكم اخوتي، ما تبقاوش تخليو بنادم يدوز مغالطات. تبارك الله عليكم اخوان، نعطي واحد الكلمة. تفضلوا اخوتي. بدر هاد المداح يقول يلعب يطلب داكشي ما بقاش كيهمنا، اللي كيهمنا هو مشى عند الفرقة الوطنية ودلا بالاقوال ديالو. حنا بغينا يتغير vraiment، بغينا يتغير، حنا بغينا يتغير. ما يتغيرش، خليه بحال هكا. تشوف كذب عليهم يتحمل مسؤوليته، قال الحقيقة راه يتحمل مسؤوليته. حنا يطلع يطلب حوته، يطلب train، يجبد بنادم، ما يجبدش كاع، ما تعطيه ديك الفرصة كاع يطلع تبقى علاش قلتي ما قلتي واش كذا جبد اللي بغيتي تجبد اخويا. قال لك اللي ما كيديرش ما كيخافش. voilà، ما عندناش مناش نخافوا. مشيتي عند الفرقة الوطنية، الفرقة الوطنية دارت معاك اللازم منك الواد اخويا، كذبتي عليهم تحمل مسؤوليتك، قلتي الحقيقة راه داك الشيء. ما حنا نبقاو نسولوا على المداح ولا المداح، راه اللي فيه شي ولا ما كتحيدش منه. ولكم واسع النظر. السلام. شوف واحد القضية، المداح محتاج الفلوس، كلشي هادي عارفه. اش محتاج صاحبي اش محتاج؟ راه عاد dernièrement جا سباع وبزاف الحوايج، راه ضرب شي 500 K او اش محتاج؟ الله يسهل عليه، الله يزيدو، والناس تعاطفات معاه، يخلي داك التعاطف الناس. هو باغي profiter le maximum، خصو هو باغي profiter le maximum، ماشي طريقه باش profiter le، ماشي طريقه باش profiter هكا. مسكين عاونوني ما عنديش، مسكين ديما مسكين، ترى حنا مساكن وما كنقولوهاش. تسير صافي جمعتي صوتك. السلام عليكم، راك اخويا دايز معنا في ال live. ماك اخويا دزتي عند الفرقة الوطنية غطلع لينا. امين. السلام عليكم. voilà صافي ندوزو من نحيدو من هشام المداح الدراري باش ما نبقاوش شادين في هشام المداح. عندنا واحد les vidéos جوك فين معاك؟ مالك؟ انا كنحترم هاد السيد، انا وليت fan ديال هاد السيد، ممكن تعيط لي ليه اخويا؟ شكون؟ حليم؟ عطيتك النمرة صاحبي. صيفطتي لي النمرة، صيفطتي النمرة. شنو انت مقرقب؟ انا نعيط ليه جدا. عيط له يجي اخويا، انا راه fan ديالو وليت، الله يرحم باك. دابا شكون اللي بحالي ولا fan ديال الاخ حليم؟ انا صديق و fan ديالو. انا بعدا على راسي وليت fan ديالو. شكون اللي ولا fan ديال حليم؟ اقسم بالله. شو قول له الجمهور راه كله كيطلب حليم. ها هو هنا مع الجوك ديالو. كيف يعقل؟ اليوم حنا غنديروا الملتمس ديالنا النيابة العامة. سيد وكيل بلاتي بدر، اجي ال live عند بدر دابا، بغاوك الدراري كلشي. قول له راه الجمهور كله كيطالب بك. الجمهور كله كيطالب ان حليم يجي. الجمهور كامل. قول له راه ولاو عندك les fans اسيدي حليم. ها هو قال لك انا جاي. انا جاي حيت شاطريح. انا سير الله يوصلك. ضارب لي ال costume، ضارب لي ال costume. والله سير عشان طريق السلامة. ندور انا ودابا. يلا سير على خليه يوصل صافي. لا شوف الجوك هذا معاه، عاودنا على هاد الندوة. كيف يعقل؟ كيف يعقل؟ اليوم حنا غنديروا الملتمس ديال النيابة العامة. تفضل. بالنسبة لهاد حليم كنت خدمت ليهم واحد الحفلة ديال البنت الخالة ديالو في واحد كنت انا وعادل المذكوري والعيدي، خدمنا واحد الحفلة عندهم في هذا. تبارك الله واحد العائلة اللي صراحة هذا زوينة ونقيين، وكانوا جل الصحافة وقيله ديال المصورين والمراسلين الصحفيين كانوا كلهم تمايا، منهم ديت يوسف اللي بان دابا اللي بان. هو كيتوشي واحد اللعيبات زوينين في.